السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ ايوا انا جيتكم عاوتاني بهاد لا فيديو اللي وعدتكم في لا فيديو الاخرى نتاع بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا الفلوس للمغرب، وسورتو اللي كيصيفطوا بزاف الفلوس للمغرب. الوغ مشيت قلبت في اليوتيوب، صراحه لقيت بانه كاين الناس اللي شارحين. سمحوا لي راني شاده التليفون غير بيدي، داكشي علاش كيتحرك، نحاول ما نتحركش بزاف. المهم قلت لكم لقيت الناس شارحين صراحة شنو هو هاد الحل اللي انا لقيت، كتصيفطوا به الفلوس. انا بالنسبه لي تقريب فابور، فيت ما كتخلصوش لي فري، كتخلصوا شي حاجه قليله. دونك المهم انا نهار فاش جيت لهنايا لفرنسا، كنت كنصيفط في ويسترن يونيون. ويسترن يونيون كلشي كيعرفها، هي عالميه. ويسترن يونيون المشكل ديالها وهي انها غاليه. مثلا فاش كتصيفطوا في الانترنت كتصيفطوا 5 اورو لي فري، بالنسبه للطرونش ديال 50 اورو. يعني الا بغيتي تصيفط 50 اورو لوالديك كتصيفط كتصيفط 55 اورو، يعني كتخلص 55 اورو زايده. الا زدتي 100 اورو، الا زدتي 50 اورو اخرى، هذيك 5 اورو كتبدل، كتزيد طلع وانت غادي شحال ما. الا بغيتي تصيفط 500 اورو مثلا، صافي غتوصل لواحد تقريبا 50 اورو نتاع لي فخي، ولا المهم ما عرفت شحال، ولكن كتصيفط فريمون داكشي غالي. ويسترن يونيون لافونتاج ديالها وهو انك تقدر تصيفط سوا من انترنت، سوا تمشي لابوست وكيكون عندهم ويسترن يونيون. دونك كتمشي يا بليسبيس يا بلا كارت بانكير، وكتقدر تصيفط هكاك. جو كخوا في لابوست سي كو باغ اسبيس، و sur internet c'est par carte bancaire. دونك هذا هو لافونتاج ديالها. مي سينون انا كتجيني غاليه بعدا. باغ كونطخ الا مشيتي لابوست، هذيك 5 اورو راه ماشي 5 اورو، كتخلص من 8 اورو على 50 اورو ديال لونفوا. انا واحد النهار سولت واحد الموظفه، قلت لها علاش 3 اورو زايده على الا صيفطو باغ انترنت؟ قالت لي لحقاش فاش كتجي البوسطه كتخدمي الناس. دونك هادوك الناس اللي كتخدميهم عندهم الصالير، عندهم لي شارج، عندهم هادي عندهم هذا، دونك داكشي علاش كيكون غالي. بقيت كنقلب على شي حل اخر، لقيت واحد اخر سميتو مونيغرام. هاد مونيغرام حتى هو شي شويه معروف. كتمشي للطابا، وكيكون عندهم مونيغرام، غير هو كيخصك تمشي غير بليسبيس، ما كياخدوش لا كارت بانكير، ما كياخدوش الشيك وداكشي، كياخدو غير ليسبيس، وكيقيدوك وداكشي وكيصيفطو، وكتخلص شي شويه رخص من ويسترن يونيون. تتخلص تقريبا 4 اورو بوغ 50 اورو. ولكن انا كوميم كانت كتجيني بون اورو ناقصه، راه مزيانه، حيت الناس اللي كيصيفطوا ديما للمغرب راه دوك لي فري، راه واحد اللحظه الا ضربتي لهم الحساب في العام راه كتولي ماندا. المهم بقيت غادا على هاد القضيه هادي. واحد النهار كنهضر هكا مع اختي، وهي تقول لي راه كنصيفط لماما الفلوس بواحد لابليكاسيون في التليفون ورخيصه. قالت لي كتخلصي قل من 1 اورو وتصيفطي شحال ما بغيتي. المهم انا ما تيقتهاش في الاول، بقيت غير كنشوف، قلت لها راه ما يمكنش، راه اش هاد التخربيق، راه كاين شي اغناك ولا شي حاجه، راه مستحيل. لحقاش ضروري فاش كتبغي تصيفط الفلوس كتخلص بزاف. المهم قالت لي لا والو، قالت لي جربيها وغادي تشوفي. دونك انستاليت لابليكاسيون سميتها وورد ريميت. انا راه تنكتب لكم كلشي. هاد وورد ريميت جربتها اول مره، صيفط ما عقلتش شحال صيفط اول مره، وقيلا 100 اورو ولا شحال، خلصت 99 سنتيم. عاوتاني فوق ما كنبغي نصيفط كنستعملها، وفوق ما كنصيفط الفلوس كنخلص 99 سنتيم. واحد المره صيفط 500 اورو، خلصت 99 سنتيم، ما خلصتش كتر نهائيا. وبقيت كنشوف، فاش بقيت كنهضر عليها مع على الناس اللي معايا، بقاو تيقولوا لي حنا ما عارفينش حنا شنو هاد لابليكاسيون، راه ياك ماشي حاجه ياك ما هادي. قلت لهم والله العظيم الا كاينه، وبقاو تما كيجربوها وحقا صدقات لهم. وعندي واحد صاحبتي صيفطت حتى لدبي، يعني بها كاينين في جميع العالم حتى هما. وفي المغرب الا دخلتوا للانترنت غادي ديروا غير اجونس وورد ريميت او روتيري دو ليسبيس دو وورد ريميت وداكشي، راه كتلقاو كاع لي زاجونس ديال جميع المدن اللي في المغرب وكاينين موجودين. دونك انا غادي نقلب الكاميرا وغادي نوريكم كيفاش تدخلوا لها وكيفاش تصيفطوا الفلوس. خليكم معايا. الوغ لابليكاسيون هي هادي، ها هي هادي.
سميتها وورد ريميت. انا عندي مانستاليا ولكن غنوريكم كيفاش. كتدخلوا هنا البلاي ستور، كلشي كيعرفو، وغادي ديروها هنايا تكتبوا ها هي وورلد ها هي هنا. دونك انا عندي ديجا مانستاليا كي بروبوزيو عليا لا ميزاجور. نتوما غتخرج لكم هنايا انستالي، فهمتوني؟ دونك انا نقدر ندير لا ميزاجور مي جي با انفي دو فار لا ميزاجور. فوالا دونك اون فوا تانستاليوها في التليفون الوغ فوالا. دونك فاش كتدخلوا دونك كديروا لانسكريبسيون بعدا وداكشي. انايا دخلت لكم نيشان لو كونت ديالي وهادو لي كونتاكت ديالي. دونك انتم الاغلبيه كنصيفط انا للمغرب ياكو. بحال دابا الا جيت لهنايا باش نوريكم هذا هي اشهار، هذا نحيدوه. دونك هانتوما كما كتشوفوا 473 اورو اللي صيفط ياكو، وصلات 473.99 هي اللي خلصت. يعني خلصت 99 سنتيم نتاع لي شارج، هادشي اللي خلصت. دونك غادي ندير روتور، دونك اسمحوا لي كنت خليت الفران شاعل مشيت كنجري. المهم الوغ عندك هنا سيليكسيوني ان نوفو بينيفيسيير داكوغ. دونك غادي ندير هكا، غادي تختاروا البلد اللي بغيتو تصيفطوا ليه. دونك كاين هادشي كله نتوما شفتوا هادشي كله كاين. دونك سي باغ اوردر الفابيتيك. دونك انا غنمشي للماروك مثلا. المهم انا غادي ندير غير هكا، يعني غادي تدخلوا هنايا شحال غادي تصيفطوا. مثلا غادي ندير 100 اورو اوكي. يقول لك vous envoyer 100 اورو frais هي 99 سنتيم دورو. اوكي j'ai compris. دونك غادي ديروا saisissez le mode de transfert. دونك عندك يا اما ديبو بانكير يا اما غوتري اون اسبيس، يعني تقدر تصيفط له مثلا في الكونت ديالو اولا يمشي يهزهم بالاسبيس اولا تشارجي له التليفون اولا بورتفوي موبيل. المهم انا ما عرفتهمش هاد الجوج هادو، ولكن حيت انا ما كنستعملهمش يمكن كاين اللي كيعرفهم. دونك انا غادي ندير غوتري اون اسبيس ياك وندير فاليدي ابري. دونك هانتوما كتجي هنا بينيفيسيير، هنا كتدخل دونك السميه، الكنيه، لادريس، نيميرو التليفون، لادريس ميل والموتيف دونفوا. في الموتيف دونفوا دائما نديرو هادي subvenir aux besoins de la famille صافي. وكدير فاليدي. دونك انا بون باش نفاليدي معكم غادي ندير تخربيقه بحال هكذا. غادي نجي لهنايا كذلك غندير تخربيقه. لادريس بون نديرو تخربيقه عاوتاني حتى هي. فوالا لا فيل تاك تاك تاك. نيميرو التليفون غنديرو 06 25 86 53 92 مثلا. لا هذه تليفون بورتابل، هذه نيميرو ديال تليفون بورتابل كوبي. غادي نديرها في موبيل كولي. دونك هنا غادي ندير نيميرو التليفون وهنايا عاوتاني ندير اون ادريس ميل. لادريس ميل غنديرو تخربيقه
ندير ما عرفتش غادي يقبلوها ولا ما يقبلوهاش الا درت هي تخربيقه. ندير جيميل point .com ياك subvenir aux besoins de la famille valider voilà donc شدوها mise à jour requise. ما عجباتهمش السميه اللي درت بون ما عليناش. المهم اون فوا غادي ديروا هاد سميتو دونك دابا ما عجباتهمش السميه داكشي علاش ما قال لك خصك تقدي هادشي. المهم ابري غادي طيحوا في لو مود دو بايمون. دونك لو مود دو بايمون باغ كارت بانكير بحال كدير ان اشا سور انترنيت بحال كدير ان اشا دونك sauvegarder fermer annuler. انا ما باغيش نسوفغاردي بون فازي اون فادير sauvegarder ابري غادي نسبريمها حتى من بعد. دونك اون فيت فاش كديروا هاد سميتو نقلب الكاميرا. المهم انا وليت لكم الوغ فاش كديريو فاش كتمشيو ديروا المود دو بايمون داكشي. الوغ لو سول انكونفينيون ديال هاد وورد ريميت هو انه الا ما كانش عندك لا كارت بانكير راه ما تقدرش تصيفط الفلوس، حيت ما كاينش اون اجونس اللي غتمشي تدي لها ليسبيس او لا شي حاجه. خص ضروري تكون عندك لا كارت بانكير بحال كدير ان اشا، يعني بحال غادي تشري شي حاجه سور انترنيت وهي راه غادي تصيفط الفلوس، فهمتوني؟ وكتخلصو 99 سنتيم. دونك فرانشمون انا هاد القضيه بعدا انا سمحات لي اني نقتصد بزاف الفلوس، لحقاش فوق ما كنت كنصيفط كنت كيخصني نخلص هادوك لي فري، والصراحه مومون دوني راه كتولي ميزانيه. دونك هاد القضيه انا وفرات عليا هادوك لي فري فوق ما كنصيفط 99 سنتيم كيوصلوا مضمونين. لي زاجونس موجودين في المغرب كيف ما قلت لكم. لا كونفينيون الوحيد هو لا كارت بانكير. مي انا شنو كندير، كاينين الناس انا كنعرفهم هنا مثلا ما عندهمش لا كارت بانكير، كيحاولوا يلقاو شي واحد اللي عنده لا كارت باش كيدير هذاك لو ترانسفير في بلاصتو باش كيعطيه لا كارت ديالو وهو كيعطيه ليسبيس. دونك هذا يقدر يكون حل. صافي كنظن اني قلت لكم كل شيء. وي يلاه واحد القضيه فاش يلاه كتسجلوا داكشي كتصيفطوا لونفوا الاول ما كيطلبوا لكم والو، او بو دو دوزيام تروازيام اونفوا كيقولوا لكم لا بيس ديدونتيتي مي سي نورمال. ما تخافوش غير صيفطوها لهم، حيت كيخصهم يتاكدوا من الانسان اللي كيصيفط الفلوس كاميم راه فوالا الفلوس كتخرج ايتو خصهم يعرفوا. مي ابري ما كيصدعوكمش بشي حاجه اخرى. دونك فوالا. دونك هذه هي النهايه ديال الحلقه. بغيت غير ندير لكم واحد التفكير عافاك كنت هذيك البنت اللي كنت درت عليها لا فيديو الاخرى اللي محتاجه المساعده راها باقا محتاجه. لا فيديو درتها غير البارح جو سي البارح حليت لها واحد لا كانيوت ليتشي راني غنعاود نحطها في الرابط ديال هاد لا فيديو هذه لتحت. الا تقدروا تساعدوها راها فريمون فريمون في حاجه المساعده، راه في واحد الازمه خايبه بزاف. دابا قالوا لها عندك 15 يوم باش تخلصي سينو غادي يجريو عليها، وإلا جراو عليها فوالا غادي تلقى راسها في الزنقه وزعما المضره راه ما نبغيوها لا ما يبغيها لا العبد ولا ربي. حاولوا تساعدوها. انا قلت لكم غير 1 اورو ولا 2 دفعوها لها راه غادي تساعدها بزاف بزاف. شكرا لكم وحلقه اخرى ان شاء الله. انا دابا ان شاء الله نحاول نبقى نبان بزاف. سمحوا لي غير على لي كاليتي نتاع لي فيديو لحقاش الوقت باش ندير داك المونتاج وداكشي ما عنديش صراحه. كاين شي وحدين درت لهم المونتاج مي شي مرات ما تيكونش عندي الوقت كندير لا فيديو كنلوحها هكا كيف ما هي وصافي. يلا السلام عليكم ونهاركم سعيد.